بسم الله الرحمن الرحيم. يا راحم المساكين يا عفو يا غفور، يا راحم المساكين يا عالم يا حاكم، يا راحم المساكين يا وكيل يا كفيل، يا راحم المساكين يا تواب يا أواب، يا راحم المساكين يا قادر يا مقتدر، يا راحم المساكين يا طالب يا غالب، يا راحم المساكين يا نفاح يا مرتاح، يا راحم المساكين يا لطيف يا خبير، يا راحم المساكين يا مهلك يا منتقم، يا راحم المساكين يا بصير يا ظهير. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعل لي ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. يا عليم يا حليم فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا حكيم يا قديم فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا بديع يا رفيع فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا بديع يا رفيع فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معيد يا مبيد فبأي آلاء ربكما تكذبان.
يا بعيد يا قريب فبأي آلاء ربكما تكذبان يا حنان يا منان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا مقيل يا منيل فبأي آلاء ربكما تكذبان يا وكيل يا كفيل فبأي آلاء ربكما تكذبان لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي من كان ملك لم يزل حسبي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم لا إله إلا الله أكرم الأكرمين لا إله إلا الله أرحم الراحمين لا إله إلا الله حبيب التوابين لا إله إلا الله راحم المساكين لا إله إلا الله هادي المضلين لا إله إلا الله دليل الحائرين
إله إلا الله دليل المتحيرين لا إله إلا الله أمان الخائفين لا إله إلا الله غياث المستغيثين لا إله إلا الله خير الناصرين لا إله إلا الله خير الحافظين لا إله إلا الله خير الوارثين لا إله إلا الله خير الحاكمين لا إله إلا الله خير الرازقين لا إله إلا الله خير الفاتحين لا إله إلا الله خير الغافرين لا إله إلا الله خير الراحمين لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضاء نفسه ومداد كلماته لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت اللهم إنا نعوذ بك من الطعن والطاعون وعظيم البلاء في النفس والمال والأهل والولد الله أكبر الله أكبر الله أكبر مما نخاف ونحذر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر عدد ذنوبنا حتى تغفر الله أكبر الله أكبر الله أكبر وصلى الله على محمد وآله وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم كما شفعت نبيك فينا
فأمهلتنا وعمرت بنا منازلنا فلا تهلكنا بذنوبنا يا أرحم الراحمين. يا مبيد يا ودود يا راحم المساكين، يا عالم يا حاكم يا راحم المساكين، يا حنان يا منان يا راحم المساكين، يا حليم يا كريم يا راحم المساكين، يا بعيد يا قريب يا راحم المساكين، يا سميع يا عليم يا راحم المساكين، يا ظاهر يا باطن يا راحم المساكين، يا حكيم يا قديم يا راحم المساكين، يا جليل يا جميل يا راحم المساكين، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا رازق المقلين يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. يا سميع يا عليم والرحمن الرحيم، يا حليم يا كريم والرحمن الرحيم، يا حكيم يا قديم والرحمن الرحيم، يا عالم يا حاكم والرحمن الرحيم، يا حنان يا منان والرحمن الرحيم، يا وكيل يا كفيل والرحمن الرحيم، يا قادر يا مقتدر والرحمن الرحيم، يا جليل يا جميل والرحمن الرحيم، يا ظاهر يا باطن والرحمن
الرحمن الرحيم الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم